اقول لك بابا. آه. عمو منتظر وين راح؟ عمو منتظر راح يم رب العالمين، مكان كلش حلو. لعد ليش الناس تبكي عليه؟ قلتي لي ليش الناس تبكي عليه؟ شموسة، عمو منتظر كان ما يأذي شخص، يعني يحب الجوارين، ما يأذيهم، يساعد الفقير، يساعد الشخص يشوفه محتاج يروح يوقف وياه. انا شو مسولف لك؟ اقول لك الشخص اللي يساعد الناس، اللي يخاف من رب العالمين، اللي يصلي، يسمع كلام امه، يسمع كلام ابوه، هذا شنو؟ هذا الناس كلها تقوم تحبه، ورب العالمين هم ما تحبه. فمنتظر راح وين؟ راح يم رب العالمين، وهاي الناس كلها تبكي عليه لان منتظر طيب وفقير وما عنده اذيه.